وصلنا يا جماعه دلوقتي مدينه رشيد. استنوا مغامره جامده جدا من مدينه المليون نخله، مدينه رشيد. اهلا بيكم في رشيد. هل تخيلت في يوم انك تمشي في مدينه بتجمع ما بين عبق التاريخ وسحر الطبيعه؟ مدينه شهدت على احداث غيرت مجرى التاريخ. في رحلتنا النهارده لاستكشاف مدينه رشيد. بس قبل ما نبدا ما تنسوش تدونا اللايك والشير، ويلا نبدا مغامره النهارده. نصين حجر بحط فيهم الغله، بقعد اطحنهم في بعض لغايه ما تنزل دقيق. نفس الفكره بس على سكيل اكبر شويه، عملت نفس الفكره فعملنا الطاحونه دي. من آثار رشيد الموجودة لحد دلوقتي طاحونة أبو شاهين، وكانت طواحين الأغنياء بتشتغل بواسطة الحيوانات، أما طواحين الفقراء فكانت بواسطة سواعد الرجال. رشيد بتجمع ما بين التاريخ العريق والطبيعة الخلابة، ده اجمل بيت في رشيد، وما بين شوارعها حكايات وأسرار كتير. خشب متعشق في خشب. كان عندهم وجهه نظر، بيوت رشيد كلها فيها نوعين من الحجاره، حجاره حمراء وحجاره سوداء. طب ايه الفرق بين الحمراء والسوداء؟ قال لك والله الحجاره الحمراء دي بتبقى داخل الفرن. طب والاسود ده؟ قال لك سيبناه في الفرن شويه زياده. وعمارة البيوت التاريخية هتخليك تقف مذهول قدامها. في رحلتنا النهاردة لاستكشاف مدينة رشيد. مدينة رشيد تأسست في العصر الإسلامي، تحديداً في القرن التاسع الميلادي، وكانت بوابة تجارية وصناعية هامة جداً، وده بسبب موقعها الاستراتيجي عند مصب نهر النيل. تحفة معمارية بيعود تاريخها للعصر العثماني، وحالياً بتعتبر أحد أهم معالم المدينة السياحية. الجولة دي هناخدكم علشان نستكشف مع بعض أهم معالم مدينة رشيد، وهنبدأها من هنا. شارع بيعتبر أهم الشوارع اللي موجودة هنا، شارع القمصي. هتقف مذهول قدام عبقرية التصميم وجمال المكان. ده بيت القمصان، ده الدور الثاني. الدور الثاني كان مخصص للرجال، كانوا مسمينه السلام كده، كان كل الرجاله يطلعوا يسلموا على بعض، السلام عليكم السلام عليكم. فبالتالي الدور اللي فوق او الدور الثالث اسمه حرمي، ده للسيدات فقط، ده ما كانش اي حد يقدر يشوفه غير صاحب البيت فقط، مش اي حد تاني ولا خادم ولا غيره. اي بيت في رشيد عموما بيتقسم على طول من 3 ل4 ادوار. الدور الارضي او الدور الاول بمعنى اصح بيبقى هو بالغالب يا اما مخزن ويبقى مكان فيه الغله، ده الدور الاول، بيتقسم فيه الضيوف والخدم، تمام؟ الدور الثاني بيبقى للرجاله، صاحب البيت واصدقائه، بيبقى دي قعدتهم هنا. في جزء ترفيهي كمان بيقعدوا على التخبوش. شايفين في ايه؟ نستكشف مع بعض دلوقتي الدور الأخير في بيت القمصيلي، الدور الثالث. بيت رشيد بيتكون من 3 أو 4 أدوار، ولازم يكون السقف بتاعها خشب. ده الجزء الخاص بالحرملي، وده المكان اللي المفروض إن بيحضر فيه الطعام لصاحب البيت وضيوفه، تمام؟ بيجوا هنا. ده مصدر التهويه بتاع البيت. في حاجه اسمها شكشكه، الشكشكه دي بتبقى الهدف ان هي تدخل الهواء اللي بره جوه البيت وبتعمل تهويه كويسه. بس احنا هنا دي بلد ساحليه، فطبيعي لو قامت اي عاصفه او اي مطره الميه هتنزل هتخش من جوه، فلما تنزل ما ينفعش تنزل على الحجاره دي، لازم تنزل على نوع معين من السيراميك. النوع ده ما يتاكلش بفعل الميه او الميه تمتصه، فكان بينزل على حاجه. هتاخدوا بالكم ان الدور ده والدور اللي تحت فيه ميل عالي شويه. كملنا رحلتنا في مدينة رشيد، وكان لازم نزور قلعة قايتباي، واللي اتبنت في القرن الخامس عشر على ايد السلطان الاشرف قايتباي، سلطان المماليك. حاليا لقلعة قايتباي او طابية رشيد زي ما بعض الناس بتسميها، وعصرت حقب زمنية متعددة، بتعتبر نسخة مصغرة من قلعة اسكندرية. وهنا تم اكتشاف اهم حجر في العالم، حجر رشيد، روزيتا ستون، واكتشف خلال الحملة الفرنسية على مصر سنة 1799. تخيل بقى ان في المكان ده تم اكتشاف واحد من اهم الاحجار في العالم، هو حجر رشيد. حجر رشيد بيعتبر هو المفتاح الرئيسي لعلم المصريات والفك رموز اللغة الهيروغليفية. ولكن للأسف الحجر الأصلي مش موجود على أرض مصر، ولكنه موجود في المتحف البريطاني.
طبعا القلعه مليانه بالدهاليز والممرات السريه، لان الهدف الرئيسي من بناء القلعه دي كان هو لحمايه المدينه من الهجمات من ناحيه البحر. الغرف اللي ورايا دي اللي هي حوالين السور كله، الغرف دي اللي كان بيكون فيها المدافع. في كل غرفه موجود شباك، الشباك ده اللي كان بيضرب منه المدفع على اي عدو جاي من ناحيه البحر. اثناء بناء القلعه تم استخدام احجار فرعونيه لتكمله اجزاء من القلعه. تعالوا مع بعض كده هوريكم واحد من الاحجار دي. لكن احنا مش بس في القلعه، احنا هنلاقي في بيوت رشيد، في المساجد، في عمدان في الكنائس. ده كان بيثبت ان هنا كان في معابد بطلميه او فرعونيه قديمه. رشيد مش بس تاريخ واثار، لكن طبيعه جميله ونهر النيل اللي بيمر وسط المدينه. بعد جولتي في طابية رشيد واستكشاف اسرارها وتاريخها المثير، قررت ابحث عن سر المدينه. وانطلقنا في رحلة قصيرة وسط النيل، رحلة هتوصلنا لمكان معروف لأهل رشيد، جامع أبو مندور المطل على نهر النيل. ونتعرف على أهل رشيد. وصلنا دلوقتي عند واحد من أهم المزارات الدينية اللي موجودة في مدينة رشيد، مسجد أبو مندور. وعرف عنه قوة بصره، ولذلك لقب بأبو النظر، العارف بالله أبو مندور. وصل لمدينة رشيد سنة 991 ميلادية، وعاش فيها لمدة 11 سنة. اسمه أبي النظر، جه هنا رشيد يعلم الناس أمور دينهم. بعد 11 سنة فالناس اللي أتباعه أقاموا المسجد على هذا، هو دفن بهذا المكان. وكان اسمه سيدي محمد أبي النظر، وشهرته أبو مندور، محمد أبو مندور. اتجدد في عهد الخديوي عباس حلمي الثاني. في ناس بتتبارك لأن وسبحان الله هو كل واحد له مقام وكل واحد له. وتصميم المسجد الداخلي بيعتبر تحفة معمارية. حاليا طالعين في مغامرة هايكنج صغيرة كده في مكان بيسمى تل أبو مندور. نطلع فوق علشان ناخد مشهد بانورامي للمدينة كلها من فوق. المشكلة بقى في رحلة التسلق دي، انت ماشي في رملة، يعني مش في صخور، لا انت طالع على رمل. نطلع ونشوف الفيو هيبقى عامل ازاي من فوق. حرفيا دلوقتي بنتسلق تل أبو مندور. بعد مغامرة صغيرة لصعود تل أبو مندور، وصلنا بنهايتها لمنظر عظيم من أعلى قمة المدينة القديمة المطلة على نهر النيل. كده نكون وصلنا لقمة تل أبو مندور. منظر بصراحة جميل. في كام مبنى كده قدامي شكلهم غريب، أنا مش عارف بصراحة المباني دي عبارة عن إيه، ولكن هنروح ونستكشف، لأن هو ده هدفنا الرئيسي، نستكشف الأماكن الغريبة والأماكن العجيبة اللي محدش بيشوفها كتير. في وسط التبة العالية مبنى حديدي غريب الشكل، ما قدرتش صراحة أحدد سبب وجوده هنا أو الهدف منه، ولكن من ضمن المباني الغريبة اللي لفتت انتباهي وجود القصر العجيب ده وموقعه الأغرب، وكان لازم أعرف قصته المثيرة للجدل. القصر ده بقى ليه قصة متداولة كده، ولكن القصة دي حساسة جدا. أي حد حابب يعرف قصة القصر ده يكتب لي في التعليقات عشان أقول لكم إيه سبب وجود القصر المهجور ده هنا. اللي احنا واقفين فوقيها دلوقتي هي المدينة القديمة برشيد، اللي كانت بتسمى زمان مدينة بلوباتين. بيقال ان دي كان مصنع العجلات الحربية هنا في رشيد، تصنيع هنا، والمؤرخين في القرن الميلادي ذكروا انه كان بيتم تصنيع العجلات الحربية في المنطقة دي هنا. معلومات مهمة جدا نعرفها من علي.
اللي ساعدنا كتير في الرحله دي. شكراً معاك. حبيبي العفو، وشرفت بيك بجد والله النهارده. رشيد مدينة جمعت بين الحاضر والماضي، بين التاريخ والحياة اليومية. مدينة بتشكل جزء مهم من تاريخ مصر. ودي نهاية مغامرتنا في رحلة النهاردة. طبعا مركب في النيل تعتبر من أجمل الحاجات اللي ممكن تعملها هنا في رشيد. يعني مدينة رشيد من الحاجات اللي بتميزها إن هي بس مش مدينة ليها تاريخ، ولكن بعد المدينة هنا ونهر النيل الأنشطة المختلفة اللي ممكن تعملها تخليك تستمتع برحلتك لمدينة رشيد. ما تنسوش بقى تدونا اللايك والشير الجميل، ونشوفكم في مغامرات تانية من أماكن جديدة حوالين مصر.